يا عمو يلا علي قد مثلا ده علي تعال يا عمو تعال تعال انت مرحبا مين اللي عامل ازاي؟ كوي سيمون هو اللي انضرب اول سنه ده يا حسن اسيك بعد بتاع سنه ده كولر كي كولر ركب ازاي تيشيرت كولر ركب ازاي شوف मशीन में मोबाइल में नेट है चाहिए तो क्या सब्सक्राइब करते हो कर दो यूट्यूब में ये गाना लगाओ हिंदी